ازيكم تاني مع تشولو ASU. احنا النهاردة هنتكلم عن مادة Vibrations and Waves، الكود بتاعها PHM21. هنتكلم عن اللي اتشرح في ويك 2. البروجرام بتاعنا هيكون ان احنا هنكون علاقة ما بين اللينير موشن والراديال موشن، وده عن طريق استخدام الديفرنشيشن. تاني حاجة هنتكلم عليها circular motion او باسمها التاني rotational motion. دي في منها نوعين، uniform circular motion والتاني non-uniform circular motion. طيب هنبتدي بالعلاقة ما بين radial والlinear motion. لو احنا معانا السيركل دي، ده السنتر المركز بتاعها، وده R وده R، والانجل اللي ما بينهم دي هنسميها ثيتا، واللانس بتاع الحتة اللي بره دي تعالوا نسميه S. طيب ايه دلوقتي اللي معانا الاس دي اللانس او الطول بتاع الارك، دي بتتقاس بالمتر معانا، ودي على فكرة variable. معانا الثيتا ودي central angle بتتقاس بالراد اللي هو الراديان، ودي برضو variable. ومعانا الار radius اللي هو نصف القطر بيتقاس بالمتر، وده constant. طيب ليه دولت variable وده constant؟ نبتدي بالار، هي constant لان احنا بنتكلم على نفس الدايرة، فبالتالي الار هنا هو الار هنا هو الار هنا، مش فارقة. الاس بتتغير لان طول ما النقطة دي عمالة بتلف الاس بتزيد، وفي نفس الوقت انجل ثيتا عمالة بتزيد، يعني في مرة شفناها كانت هنا، في مرة لقيناها بقت هنا، وهكذا. طيب في علاقة انتم المفروض تكونوا عارفينها، وهي S length of arc equal central angle times الراديوس. العلاقة دي لو عملنا لها differentiate، يعني فضلناها with respect للتايم اللي هو الزمن، هتدينا ds على dt equal derivative الأول في التاني d ثيتا في r plus derivative التاني في الأول dt دوت ثيتا. لو تفتكروا احنا في الأول قلنا ال R constant، معنى انها constant انه ما بيحصلش فيها تغيير، فبالتالي الترم ده كله على بعضه equal 0، مش محتاجينه. اما الدي ثيتا فليها value لان الثيتا نفسها variable. طيب دي اس على دي تي، الاس دي displacement لانها length ودايركشن، والاس على فكرة variable vector قصدي. فالاس دي لما نعملها differentiate with respect to time هتدينا velocity vector equal d ثيتا على dt. لو تفتكروا من اول فيديو التشينج في الانجل على التشينج في التايم، ده كان بيدينا اوميجا، والار تنزل زي ما هي. ده اول قانون استنتجناه. تعالوا نعمل له differentiation هو كمان. لو عملنا differentiate للvelocity هتدينا acceleration vector equal لو عملنا differentiate لأوميجا، لو تفتكروا برضو الانجلر velocity لما بيتعمل لها differentiate بالنسبة للتايم بتطلع لنا الانجلر acceleration، وده كان بياخد رمز اوميجا الفا متأسف، والار هتفضل معاه. وطبعا هيكون في ترم تاني، ولكن الترم التاني ده هيبقى equal 0 لان الدي ار دي تي بزيرو. فهنوصل لتاني قانون احنا استنتجناه دلوقتي. تمام، الاكسلريشن ده في انهي ناحية؟
تعالوا نرسم دايرة جديدة نشرح عليها. لو أنا عندي البارتكل موجودة هنا، في أي لحظة هندرس البارتكل دي هنلاقي إن الفيلوسيتي بتاعتها كده عاملة رايت أنجل مع الار، وفي نفس الوقت هنلاقي إن في نوع من الأكسلريشن عليها لبره اسمه acceleration T. ال T stands for tangential، اللي هي جاية من كلمة tangent، واللي هو خط المماس. طيب حط الورقة دي على جنب وهنتكلم على السيركلر موشن. لو تفتكروا آخر مرة احنا اتكلمنا على الراديال موشن، إن أنا عندي بودي ثابت وبيلف حوالين نفسه. المرة دي هنتكلم على السيركلر موشن أو الروتيشنال موشن، إن أنا عندي نقطة معينة ثابتة وفي جسم بيلف حواليها، فبالتالي احنا بنتكلم على مترز مش بنتكلم على انجلز. طيب أول نوع هناخده اليونيفورم. يونيفورم ده معناه ايه؟ أنا دلوقتي عندي نفس البارتكل اللي بندرسها، ادي الريديوس، أو بلاش نخليها هنا، بلاش ده، خلينا نتكلم في ده هنا. ده الراديوس، وزي ما قلنا الفيلوسيتي بتاعتها تانجنت على السيركل، بس انا هعملها هنا كده، المفروض دي تلمس طبعا، عاملة رايت انجل. تعالوا من هنا ناخد اكس واي اكسيز، ادي الاكس بوزيتيف وادي الواي نيجاتيف. في هنا انجل ثيتا، ولو احنا خدنا من هنا رايت انجل هنلاقي ايه حصل؟ هنلاقي ان الانجل، انا هعملهم بالازرق عشان يبانوا. تعالوا نظلل دي، ودي طبعا رايت انجل برضو. دلوقتي احنا عندنا الانجل دي بلس الانجل دي بيعملوا 90، وفي نفس الوقت الانجل دي بلس ثيتا بيعملوا 90. تعالوا نفترض الانجل دي هنديها رمز جاما. طيب ودي هنديها رمز بيتا. كده عندنا ان بيتا معلش بيتا بلس جاما كانت كده اعتقد، ولا كده، انا متأسف، جاما كده، بيتا بلس جاما equal 90. وفي نفس الوقت عندنا من هنا ان بيتا بلس ثيتا equal 90. لو عملنا 1 minus 2 هيديلنا ان ثيتا جاما minus ثيتا equal 0، فبالتالي جاما equal ثيتا. فالانجل اللي عندنا هنا دي هي ثيتا. تعالوا ناخد المثلث ده ونحطه تحت هنا. احنا عندنا ادي الواي اكسس وادي الاكس اكسس، هنمدهم في الناحيتين. عندنا هنا انجل ثيتا، وده الفيلوسيتي فيكتور. طيب الفيلوسيتي فيكتور ده هيكون واخد magnitude equal v magnitude، والdirection بتاعته لو تفتكروا برضو من اول فيديو
هي ايكوال كوزاين الانجل دي وساين الانجل دي، او المفروض الاصح الانجل دي كلها، بس احنا هنخليها ثيتا. فبالتالي لما احنا هننزل هنا perpendicular وهنا perpendicular هنكون واخدين ساين الانجل دي على الاكس اكسس اللي هو ده، هنحطه مكان الاكس، ولكن ده الاكس اكسس احنا افترضنا ده البوزيتيف، فبالتالي هو بالنيجاتيف. فعندنا الدايركشن اللي على الاكس اكسس هتبقى نيجاتيف ساين ثيتا. ادي ثيتا، ادي الساين بتاعها هننزله هنا، هو في الناحية النيجاتيف. وفي الواي كوردينيت عندنا ادي الثيتا، ادي الكوزاين بتاعها بالبوزيتيف كوزاين ثيتا. فبالتالي عندنا V equal V magnitude، او هنحط حرف ال V من غير علامة الفيكتور فوق، في نيجاتيف ساين ثيتا كوزاين ثيتا. دي طريقة لكتابتها. انا هنقل صفحة تانية بس هحط دي قدامكم للحظة وانا بنقل كده equal V نيجاتيف ساين ثيتا كوزاين ثيتا. دلوقتي ممكن نكتبها بالطريقة دي وممكن نكتبها بطريقة تانية لطيفة، ان احنا هندخل ال V جوه، وفي نفس الوقت لو تفتكروا ال X axis ممكن نديله فيكتور I، وال Y axis ممكن نديله الفيكتور J، وفي نفس الوقت هندخل ال V جوه، يعني هنا نيجاتيف V ساين ثيتا بلس V كوزاين ثيتا، كل واحدة بالفيكتور بتاعها. دي كده الفورم بتاعت ال velocity vector. تعالوا نعمل له differentiate with respect to time. ال velocity هتبقى ال acceleration equal، هناخد derivative الأول في التاني، يعني derivative ال velocity في ال sin theta. ولكن في هنا حاجة لازم نفتكرها، احنا قلنا ان احنا بنتكلم على uniform circular motion. uniform circular motion يعني ال acceleration equal 0، يعني ال dv على dt equal 0. فانا معلش احنا عشان هنسهل شوية انا هكتبها لكم كلها، فاخد ال v تاني common factor بره، نعرف انها سخيفة بس معلش استحملوا، هناخد ال v بره، فهناخد derivative ال v times التاني كله dv dt times الشكل ده كله تاني بلس derivative الشكل ده في ال v اللي هو v دوت derivative الساين كوزاين، يبقى نيجاتيف كوزاين ثيتا، وطبعا هناخد derivative اللي جوه دي ثيتا دي تي، بنفصل دول اي بلس derivative الكوزاين هيبقى نيجاتيف ساين ثيتا دي ثيتا دي تي جي. طيب ايه رأيكم لو خدنا دي ثيتا على دي تي ودي ثيتا على دي تي بره، ناخدهم بره، في دوت دي ثيتا على دي تي تايمز نيجاتيف كوزاين ثيتا اي ماينس ساين ثيتا جي. في حاجتين هنا، ليه ده منزلش تحت؟ احنا قلنا ان الاكسلريشن ايكوال 0 لان احنا بنتكلم على uniform circular motion،
فبالتالي الدي في على الدي تي اللي هو الاكسلريشن ايكوال زيرو، الترم ده كله اتشطب ايكوال زيرو. في حاجة تانية لازم تاخدوا بالكم منها، ان احنا عندنا دي ثيتا على دي تي، وكان ليها شكل تاني احنا عارفينه اللي هو اوميجا نيجاتيف كوساين اي ماينس ساين ثيتا جي. طيب ده كده الفيكتور بتاع الاكسلريشن. طيب ليه ده مختلف عن اللي فات؟ لان ده نوع مختلف من الاكسلريشن، ده نوع اسمه centripetal acceleration. طيب امال ايه اللي بالزيرو ده؟ ده التانجنشال acceleration. طيب ايه الفرق ما بينهم؟ دلوقتي انا عندي الدايرة دي، وده هنا بادي عليها، البادي ده بيتحرك كده. لو احنا فاكرين الفيلوسيتي equal velocity vector magnitude plus direction. طالما احنا بنتكلم على uniform motion، طيب ازاي الفيكتور ده بعد شوية هيبقى الفيكتور ده من غير اكسلريشن؟ هتقولي طيب ما الفيكتور هو ثابت نفس الماجنتيود. ايوه بس الدايركشن بتاعته اتغيرت، ده معناها ان في تغير بيحصل جواه. التغير ده بيحصل بسبب الاكسلريشن السنتريبيتال، يعني في اكسلريشن ولكن الاكسلريشن ده بيأثر في الدايركشن بس ما بيأثرش على الماجنتيود. طيب في سؤال هنا لازم يتسأل، الاكسلريشن ده ناحيته ايه؟ يعني احنا عارفين ان هو موجود تمام، بس هو بيأثر في انهي ناحية؟ لو تفتكروا هنا احنا قلنا ان السنتريبيتال اكسلريشن هو عبارة عن magnitude و direction. تعالوا ناخد يعني ندرس الدايركشن بتاعته. لو احنا عندنا نفس الدايرة دي رسمناها تاني، ادي البادي هنا وادي الفيلوسيتي بتاعته وادي الار. عندنا الاكس كوردينيت بتاعه نيجاتيف، يعني في الناحية دي كده، وعندنا الواي كوردينيت بتاعه برضو بالنيجاتيف، يعني في الناحية دي، يعني هو رايح ناحية الدايرة جوه. طيب ازاي نثبت ان هو على الراديوس يعني رايح ناحية السنتر بتاعة السيركل؟ هنعمل حاجة لذيذة جدا. طبعا انتوا عارفين ان لو ضربنا فيكتور 1 بدوت برودكت فيكتور 2 والاتنين كانوا perpendicular على بعض هيطلعوا لنا زيرو. طيب احنا دلوقتي هنجرب حاجة، احنا هناخد فيكتور السنتريبيتال اكسلريشن A centripetal equal V omega negative cosine theta I minus sine theta J. ده هنضربه في فيكتور ال velocity اللي هو كان equal فين يا ربي؟ اللي هو magnitude ال velocity times negative sine theta plus cosine theta. لما بنضرب دوت برودكت احنا مبدئيا سيبنا من الماجنتيود دلوقتي، او لو عايزين تضربوه اوكي اضربوه مش مشكلة، انا هضربه عشان اللي شاكك يشوف بنفسه. دي دوت برودكت equal
هناخد الماجنتيودز نضربها في بعض في سكوير اوميجا، وهنا هناخد الاي كوردينت هيتضرب في الاي كوردينت، يعني نيجاتيف كوزين اي تايمز نيجاتيف ساين اي هيدولنا بوزيتيف ساين ثيتا كوزين ثيتا. ودلوقتي الجي كوردينت هيتضرب في الجي كوردينت، ده هنا اي معلش، ودي هنا جي، دي غلطتي. هنضرب نيجاتيف ساين ثيتا في بوزيتيف كوزين ثيتا، يعني نيجاتيف ساين ثيتا كوزين ثيتا. دي زي دي ما بينهم نيجاتيف، يعني ده كله equal زيرو، فبالتالي ده كله equal نفس الزيرو. فبالتالي لو A CP dot product V equal زيرو، ده معناه إن ال A centripetal perpendicular على ال velocity. فنرجع لرسمتنا اللي هنا، احنا قلنا ان هو رايح في الناحية اللي جوه للسيركل قريبة من السنتر، وده هنا الراديوس زي ما اتفقنا بيبقى perpendicular على الفيلوسيتي، لان الفيلوسيتي تانجنت. طالما هو جوه وبربنديكولار على الفيلوسيتي يبقى ده برضو السنتربيتال رايح للسنتر بتاعت السيركل. طيب دي كانت اول حالة عندنا وهي اليونيفورم سيركلر موشن. تعالوا دلوقتي نتكلم على تاني حالة اللي هي non uniform circular motion. طيب دول ايه الفرق ما بينهم؟ في اول حالة احنا قلنا ان عندنا الدايرة والبادي بيمشي حواليها بفيلوسيتي ثابتة، وفي اكسلريشن ناحية السنتر بيأثر عليه فبيغير الدايركشن بتاع الفيلوسيتي، ما بيأثرش على الماجنتيود بتاعها. لكن المرة دي احنا عندنا acceleration tangential بيخلي البادي يسرع أو يبطأ على يعني على السيركل نفسها، وفي نفس الوقت عندنا acceleration centripetal بيخلي البادي يلف في السيركل أساسا. طيب تعالوا دلوقتي نرجع لإيكويشن كانت في الأول خالص، لحظة واحدة أجيبها. هي الإيكويشن دي، لا لحظة واحدة، مش دي بالظبط. هي فين؟ الإيكويشن اللي هنا دي، بس هنزلها لكم عشان تشوفوها. حطها هنا. لما احنا خدنا velocity equal magnitude of velocity في negative sin theta cosine theta، لو عملنا differentiate لدي كان بيدينا دي velocity على دي t في negative sin theta cosine theta plus الديريفيتيف اللي جوه ده تايمز اللي بره، يعني v دوت negative cosine theta d theta dt و negative sin theta d theta dt. احنا الشكل ده قبل كده اثبتنا من هنا ان هو equal الاكسلريشن السنتربيتال، فبالتالي احنا عندنا ده equal centripetal acceleration،
ده هنا طبعا الاكسلريشن نفسه، ده هنا الاكسلريشن السنتريبيتال. طيب واول ترم ده احنا عندنا دي في على دي تي، كان عندنا الفيلوسيتي التانجنشال هتبقى الاكسلريشن التانجنشال، فدي في دي تي هيبقى اكسلريشن تي ومعاه الدايركشن بتاعته اللي هي نيجاتيف ساين ثيتا كوزاين ثيتا. طيب ايه المطلوب دلوقتي؟ احنا عندنا هنا ماجنتيود ودايركشن، نقدر نغير شكلهم ل AT فيكتور بلس A centripetal فيكتور، وبكده نكون وصلنا لتالت قانون استنتجناه وهو ده. ناخد مسألة صغيرة. المسألة دي بتتكلم على ديسك عندنا، الديسك ده بيلف على اكسس اللي هو محور بيلف كده. احنا دلوقتي هناخد 2 بوينتس على الديسك، واحدة هنا وواحدة هنا، تعالوا نديهم اكسات عشان يبانوا اكتر. طيب هل الراديوس ده هو الراديوس ده؟ يعني البادي ده لما يلف كده هل هيقطع نفس المسافة اللي البادي التاني هيلفها؟ لا طبعا. أول بادي هنديله رقم 1 وتاني بادي هنديله 2. طالما R2 أكبر من R1، لو ضربنا الاتنين في السنترال انجل اللي اتحركوها اللي هي ثيتا، فبالتالي R2 ثيتا أكبر من R1 ثيتا. فلو الشكل ده انتوا فاكرين الثيتا في الراديوس كانت بتدينا الديسبليسمنت أكبر من الديسبليسمنت. أتمنى إن دي تكون شرحت لكم اللوجيك بتاع اللينير موشن والراديال موشن اللي كان في الأول اللي احنا عملناه. ودلوقتي هديكم مثال صغير على السيركلر والروتيشن موشن. دي أمثلتهم كلها بتكون إن أنت عندك نفس البادي. تعالوا نفترض مثلا إن أنت عندك بادي مثلا نفس البادي اللي هو 2 ده بيعمل uniform circular motion، فبالتالي هو الاكسلريشن التانجنشال بتاعه equal 0. دي حاجة انت لازم تستنتجها لوحدك طالما قالك uniform circular motion. طيب احنا ازاي نحسب الاكسلريشن السنتريبيتال بتاعه؟ لازم هو هيكون مديني كذا حاجة. ممكن يديني الراديوس equal كام، ممكن يديني الأوميجا equal كام، وممكن برضو يديني الفيلوسيتي equal كام. ليه؟ لأن احنا قبل كده استنتجنا من شوية قوانين هنا في الحتة دي. أنا هشيل اللي ورا دي خالص. إن الأكسلريشن centripetal equal magnitude plus direction. احنا دلوقتي سيبنا من الدايركشن خالص، مش محتاجينها. تعالوا نتكلم عن الماجنتيود بتاعه equal v اوميجا، وقبل كده احنا قلنا ان ال v equal اوميجا في r times اوميجا تاني equal اوميجا سكوير r. لو احنا معانا اي حاجة من الفاليوز دي، اي اتنين منهم، هنقدر ببساطة نجيب الاكسلريشن السنتريبيتال اللي هو equal للاكسلريشن طالما الاكسلريشن التانجنشال 0. وفي examples بالهبل ممكن تتجاب. انا حبيت اجيب لكم مثال بسيط عشان بس اسهل واخلي الفيديو قصير على قد ما اقدر. شكرا ان انتوا اتفرجتوا واتمنى ان انا اكون فدتكم.